ما لا يشاءهم جهل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. حياكم الله مشاهدي الكرام، وحيا الله الإخوة الحضور معنا في هذا الاستوديو. هذا درس من دروس التفسير في هذه الأكاديمية الإسلامية المفتوحة، نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفع به. وقد وصلنا في دروس التفسير إلى سورة الشمس التي معنا اليوم، سنأخذها بإذن الله، ثم نكمل بقية الدرس في سورة الليل، ونكملها إن شاء الله في يوم غد بإذن الله. سورة الشمس من سور المفصل، أو بالأحرى من سور أوساط المفصل. وقد ورد في فضلها أن النبي صلى الله عليه وسلم أرشد معاذا لما اشتكاه ذلك الرجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم، قال: أفتان أنت يا معاذ؟ أفلا صليت بسبح اسم ربك الأعلى والشمس وضحاها والليل إذا يغشى؟ فنص النبي صلى الله عليه وسلم على هذه السورة. ولا يثبت لهذه السورة فضيلة خاصة إلا ما ورد من الفضائل العامة للقرآن أو للمفصل بشكل أخص. هذه السورة العظيمة سميت سورة الشمس، ولا يعرف لها اسم غير هذا الاسم، فتسمى في بعض الكتب الشمس، وفي بعض الكتب والشمس وضحاها، وعلى كل الاسمان لا فرق بينهما. هذه السورة الكريمة ليس لها سبب نزول كأغلب سور القرآن، ليس لها سبب نزول. ولا يعني ذلك لأن القرآن نزل على وجهين: منه ما يكون له سبب نزول، كأن تكون هناك حادثة معينة أو سؤال يسأله النبي صلى الله عليه وسلم فتأتي السورة جوابا لذلك السؤال، أو تأتي السورة ذاكرة ذلك الحادث. وكثير من سور القرآن نزلت ابتداء، أي من عند الله عز وجل تذكيرا للعباد. هذه السورة عدد آياتها عند عامة العادين 15 آية، وقد عدت في بعض العدد كالمدني الأول والمكي 16 آية. وقد يقول قائل: هل إذا عدت 16 آية هناك آية زائدة؟ نقول: لا، ليس هناك زيادة في الآية، وإنما يختلفون في مقاطع الآيات. فمثلا في هذه السورة قال الله عز وجل: كذبت ثمود فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. قوله فكذبوه فعقروها جعلت آية، فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها صارت فيها الآية 15، ولا يخاف عقباها صارت الآية 16. أين نزلت سورة الشمس؟ لا شك أن سورة الشمس من السور المكية، وعلى هذا عامة المفسرين. موضوعها وافتتاحيتها ومضمونها كل ذلك يدل على أنها سورة مكية، خصوصا إذا علمنا أن هذه السورة جاءت بالتهديد للمشركين لئلا يكون مصيرهم كمصير ثمود. ولذلك نحن نقول هذه السورة مكية بلا إشكال. ما هو محور هذه السورة؟ مضمونها أو موضوعها الأساس؟ من العلماء من يقول إن هذه السورة جاءت لتهديد المشركين، إما أن يقيموا على طاعة الله عز وجل أو ينزل بهم ما نزل بقوم ثمود. ومنهم من قال إنها جاءت للحث على طاعة الله وتوحيده والنهي عن معصية الله والشرك به، وذلك من قول الله عز وجل: فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها.
ويمكن أن يكون موضوعها تزكية النفس، وذلك لأن القسم في هذه السورة كان على تزكية النفس. قد أفلح من زكاها، فمن زكى نفسه استحق الكرامة عند الله سبحانه وتعالى، ومن دساها وأخفاها وأخملها بمعصية الله استحق العقوبة. وجاءت الأقسام في السورة مبينة هذا الأمر، فهي تقسم بالشيئين المتضادين، الشمس والقمر، الليل والنهار، النفس، السماء والأرض. فكذلك النفوس، منها من يتزكى ومنها من يتدسى، فمن أيهما ستكون؟ ولذلك يأتي في سورة الليل ما يؤكد هذا المعنى: والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. سعيكم مختلف. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى، وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. فجاءت هاتان السورتان كأنهما تبينان الاختلاف الواقع بين الخلق في طاعة الله سبحانه وتعالى والأخذ بأسباب التزكية والفلاح والنجاح، وترك ذلك وتدسية النفس وإخمالها بمعصية الله سبحانه وتعالى. فمن أيهما تريد؟ ليس هناك مكان للواقفين، وليس هناك موقع متوسط بين طريق اليمين وطريق الشمال، إما أن تكون من هؤلاء أو من هؤلاء، ولا طريق ثالث بينهما. هذه السورة جاءت مناسبة لسورة البلد، لأن في سورة البلد ذكر الله سبحانه وتعالى أو أقسم على أن الإنسان في كبد، وبين أنه هداه النجدين، فإما أن يأخذ بطاعة الله عز وجل وهو أحد النجدين اللذين على الإنسان أن يأخذ بهما فيفلح وينجح ويكون من أهل اليمين، وإما أن يدع نفسه على ما هي عليه فلا يقتحم العقبة فيدخل النار المؤصدة. جاءت هذه السورة لتؤكد هذا المعنى أيضا، فقد قال الله عز وجل: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. هناك هديناه النجدين، وهنا قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. وفي سورة الليل: إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى، وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وتلاحظون هذه السور الثلاث كأنما هي دائرة واحدة يكمل بعضها بعضا، والقرآن كله يدور حول هذه النفس وتزكيتها وتقويمها والعلو بها إلى مدارج الكمال، وبيان الطرق الموصلة إلى الله سبحانه وتعالى، وتحذيرها من الطرق المخالفة الموصلة إلى عقاب الله جل وعلا. نبدأ هذه السورة بقول الله عز وجل وبقول الله سبحانه وتعالى: والشمس وضحاها. أقسم الله عز وجل في بداية هذه السورة بعدد من مخلوقاته، وأقسم بنفسه الكريمة، فالمقسم به في هذه السورة 11 قسما، أو الأقسام في هذه السورة 11 قسما. قال الله عز وجل: والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها، هذا الثالث، والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها. هذه 11 قسما. أين جواب القسم؟ أكثر العلماء على أنه في قول الله عز وجل: قد أفلح من زكاه، وقالوا إن اللام في جواب القسم أسقطت لطول
الفصل بين القسم والمقسم عليه أو المقسم إنعم عليه. وبعضهم قال إن جواب القسم مقدر أي لتبعثن، ولا يظهر ذلك، فإن الظاهر ما عليه الجمهور من أن جواب القسم قد أفلح من زكاها. طيب نبدأ بالقسم الأول، والشمس. أقسم الله بآية عظيمة يراها كل الخلق في الغرب والشرق والشمال والجنوب، وكل الناس يعرفون هذه الآية العظيمة، وهي من أجل آيات الله التي يشاهدها الخلق. ونلاحظ أنه في القرآن يكون القسم بأشياء واضحة يتفق الناس عليها، وليس بأشياء خفية يختلفون فيها، وذلك لأن هذا القرآن ليس لأمة معينة أو للعلماء أو لطائفة محددة، بل هو للثقلين الإنس والجن. قال والشمس وضحاها. ما معنى وضحاها؟ ما تقولون يا شباب؟ وضحاها أي وقت الضحى، أي أول النهار. جميل. أي وضحاها أي ضوءها. قيل هذا وضحاها أي ضوءها وشعاعها، وقيل وضحاها أي النهار كله أو أول النهار. والأظهر الذي ذكره الأخ، وهو ضحاها بمعنى ضوئها، يعني والشمس وضوئها الذي يكون منه الضحى. لماذا؟ لأننا إذا قلنا والشمس وضحاها أي والنهار لكان ذلك مكررا مع قوله والنهار إذا جلاها، فالظاهر أن قوله والشمس وضحاها أي وضوئها الذي يشع منها. ثم قال والقمر إذا تلاها أي تبعها، فالقمر تابع للشمس ومنه يستمد النور، فالقمر لولا الشمس ما ظهر منه شيء لأنه يعكس نور الشمس، ولذلك هو تبع للشمس. قال والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها. هل معنى قوله جلاها أي جل الشمس، أو جلاها أي جل شيئا آخر لم يذكر في ما تقدم؟ لكن في اللاقط لو سمحت. أيوة الأرض المقصود ممكن يا شيخ حسن الله عليك الأرض إيه؟ لكن الأرض ما جاءت. لو قال والنهار إذا جلاها يفترض أن تكون الأرض قد مرت، يعني حتى يعود الضمير على مذكور. ممكن تعود إلى الشمس ضوءها. أي والنهار إذا جلاها جل الشمس، لأن الضمائر هنا كلها تعود إلى ماذا؟ إلى الشمس. قال وضحاها أي ضحى الشمس، والقمر إذا تلاها تلا الشمس، والنهار إذا جلاها أي جل الشمس وأوضحها. هذا قول. وبعض أهل اللغة يقول والنهار إذا جلاها أي جل الظلمة، جل الظلمة وأنارها أو أزاحها. قالوا ويمكن أن يعود الضمير على غير مذكور إذا كان معروفا، يمكن أن يعود الضمير على غير مذكور إذا كان معروفا. واضح هذا؟ فإذا كان معروفا مستقرا في الأذهان يمكن أن يعود الضمير عليه للعلم به. قال والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها. يغشى ماذا؟ يغشى الشمس أي يغطيها بظلامه، والغشيان بمعنى التغطية. قال والسماء، هذا قسم أيضا بالسماء. نلاحظ دائما هنا الأقسام يأتي بالشيء ونظيره أو ضده أو ما يقابله. الشمس يقابلها القمر، النهار يقابله الليل، السماء يقابلها الأرض، كأنه يقول إن الكون مبني على هذه المزاوجة والمقابلة. كذلك النفوس، ليست النفوس كلها على منهج واحد، بل مناهجها مختلفة.
فإما أن تكون مع هؤلاء وإما أن تكون مع هؤلاء. ولذلك بعض الناس يضع كما يدعي منهجا وسطا، أنه ممكن يأخذ من هؤلاء ومن هؤلاء، ويرى أن هذا هو الوسط. فنقول لا، إما أن تسلك طريق هؤلاء أو تسلك طريق هؤلاء، ولا مكان للوسط. لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر، ولم يقل يتوقف أو يتوسط. وتسمية هذا التوقف أو هذا التخير من الطريقين توسطا ظلم وإجحاف. يعني لو واحد قال لك مثلا يعني أنا سآخذ مالك، فقلت ليس من حقك أن تأخذ من مالي شيئا، فجاء آخر وقال لا أعطه من مالك شيئا، لما سمي قوله وسطا. أليس كذلك؟ مع العلم أنه يقول لا، أنا أقول ليس بقولك ولا بقولي هذا، فأنت بدل هو طالب 100,000 فأعطيه 10,000 وانتهى الموضوع. فلا يمكن أن يسمى قوله وسطا. لماذا؟ لأنه ما جاء بالحق ولا جاء بالعدل. العدل أن يكون مالك لك وأن لا يؤخذ من مالك شيء. فليس كل من جاء يعني كلام يرضي به أو كلام وسط في نظره يكون ذلك الكلام وسطا حقيقيا أو خيارا أو عدلا. فالعدل الخيار هو الوسط. وكذلك جعلناكم أمة وسطا أي عدلا خيارا. يعني لو قال إنسان أنا أريد أشرب الخمر والدخان وكل شيء، وآخر قال لا نشرب شيئا من ذلك لأنها مما حرمه الله، وجاء ثالث قال لا الخمر صحيح لكن الدخان لا بأس به، فهل يقال أن هذا هو المتوسط والعدل والإنسان الوسطي؟ كما يروج له أحيانا عند بعض المغفلين مع الأسف، أن الوسط عنده شيء ما يمكن يعني يعرف إلا بالذوق الفاسد، فهو يريد أن يضع وسطية وهمية هو يرتضيها. وهذه الوسطية من عجائب الأمور أنه يقبلها في حق الله لكن لا يقبلها في حق نفسه. لأنه لو جاء إنسان يقول يتهمه بشيء وجاء آخر يدافع عنه، هو لا يقبل أن يتهم بذلك الأمر ولا يقبل أن يقال فيه نصف التهمة أيضا على أن هذا قول وسط. طيب، قال والسماء وما بناها. أقسم الله بالسماء، هذه القبة العظيمة والبناء الضخم العالي الذي نراه أضخم شيء في أعيننا، ولكنه ليس أكبر شيء في مخلوقات الله، لأن أكبر مخلوقات الله هو العرش. نعم، ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ 8. قال وما بناها. ما هنا ماذا تعني؟ تفضل شيخ أحسن الله إليك. لعل تكون موصولة. والذي بناها، لعلها ذلك يعني. نعم. تقول السماء والذي بناها. من هو الذي بناها؟ والله جل وعلا. إذن هذا قسم بالله جل وعلا، هذا قول. نعم. فما هنا صالحة لأن تكون موصولة، كأنها بمعنى والسماء ومن بناها والذي بناها، فيقسم الله بالسماء ويقسم بمن بناها وهو نفسه جل وعلا. هذا قول. القول الثاني أن ما هنا يمكن أن تكون مصدرية. أي نعم، فيكون المعنى والسماء وبنائها المحكم والعظيم والقوي والشديد، ويقسم الله بالسماء وبنائها. وهذا أيضا صحيح، لأن ما تصلح للدلالة على هذا وعلى هذا، ومتى صلحت للمعنيين من دون تضاد أمكن اجتماعهما فإنه يمكن القول بهما. وهذا هو المذهب الصحيح في المشترك اللغوي، وهو أنه متى صح حمل الآية على المعنيين من غير تضاد جاز تفسيرها بكلا المعنيين. فنقول والسماء والذي بناها وبنائها، أو والسماء وبنائها والذي بناها، ولا مانع من ذلك. هل هناك شيء يمنع من أن يقسم الله بنفسه أو يقسم
بفعله وهو بنائها؟ لا مانع من ذلك. قال والسماء وما بناها والأرض وما طحاها. أقسم بالأرض المقابلة للسماء، وهي هذا الكوكب الذي نحن نعيش عليه، جعله الله ممهدا لنا، منه خلقنا وفيه يعيدنا. قال وما طحاها. ما معنى وما هنا؟ نفس الكلام أيضا. وما طحاها يمكن أن تكون موصولة فيكون المعنى والأرض ومن طحاها، أي والذي طحاها وهو الله سبحانه وتعالى. ويمكن أن يكون المعنى والأرض وطحوها، يعني بسطها. فالله يقسم بالأرض ويقسم ببسطها ويقسم بنفسه التي بسطت هذه الأرض. فمعنى طحى أي بسط. قال ونفس وما سواها، أيضا نفس الكلام السابق. أقسم الله بالنفس بعد أن أقسم بهذه الآيات العظيمة المتقابلة: الشمس والقمر، النهار والليل، السماء والأرض. أقسم بالنفس ليبين أن النفوس ليست شيئا واحدا، بل هي نفوس مختلفة. وهذا المعنى جاء في البلد كذلك هي آية، وآية عظيمة جدا، بل هي من أعظم الآيات التي يستدل بها الإنسان على قدرة الله سبحانه وتعالى. قال وفي أنفسكم، ثم قال بعدها أفلا تبصرون. فهي آية عظيمة لمن تبصر. والخلق الآن مع سعة علمهم وكثرة مكتشفاتهم يقال إنهم لم يكتشفوا من أسرار هذه النفس إلا ما يوازي 1%. هذا في ظنهم، وقد يكونوا لم يصلوا إلى هذا 1 بعد، لكن يظنون أنهم اكتشفوا الآن 1% من أسرار هذه النفس. فأسرارها عظيمة وعميقة وواسعة، لا تحدها الحدود ولا تدركها العقول. طيب، قال ونفس وما سواها، أي والذي سواها وهو الله سبحانه وتعالى، أو ونفس وتسويتها. يقسم الله بنفسه بالنفس وبفعلها وبفعله سبحانه وتعالى. يقسم بالنفس المخلوقة وبفعله لها عندما سواها وأوجدها وخلقها وكونها. قال ونفس وما سواها، ثم بين أن الله جعل في هذه النفس شيئين متقابلين: الفجور والتقوى، وألهمها العلم بهما. فكل النفوس تعلم أصل الفجور وأصل التقوى، هذا معلوم لدى النفوس بالإلهام. انظر الآن إلى نفس الإنسان، هل هي تركا للصدق أو إلى الكذب؟ بغض النظر عن كونه متدين، مسلم، يهودي، نصراني، بوذي، كل النفوس تحب الصدق وإيش؟ وتأنف من الكذب. بل إنك لو جئت حتى إلى الكذاب نفسه قلت له يا كذاب، ماذا يفعل؟ يغضب. هذا يدلك على أن الله وضع في النفوس معرفة الفجور من التقوى، الظلم والعدل. كل النفوس تحب العدل وتهفو إليه، وتأنف من الظلم وتأباه ولو كانت تمارسه. ولو قلت للظالم يا ظالم ممكن يضربك ويحاكمك ولو كان ظالما صريح الظلم. من أين هذا؟ طيب، خذ الشرك والتوحيد. الشرك والتوحيد واضحان في النفس البشرية. صحيح أن الإنسان يحاول تسويغ هذا الشرك ويجلب بالأدلة والبراهين الوهمية على أن هذا الذي يشرك به يستحق العبادة، لكن النفس من داخلها تأبى ذلك. تقول كيف تعبد حجر؟ كيف تسجد لحجر أنت صنعته بنفسك؟ لا يمكن ذلك.
فمهما حاولت إيهام النفس بأن هذا هو الحق، النفس من داخلها تأبى ذلك، لأن الله قد ألهمها فجورها إيش وتقواها، قد جعل ذلك إلهاما فيها. وهذه قضية يا إخواني مهمة جدا، وهو أن نعلم أن النفوس، وهذا من إقامة الله الحجة على العبد، قد جعل فيها ما تعرف به الحق من الباطل، كما قال وهديناه النجدين، أي بينا له طريق الحق من الضلال. وقال إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. قال فألهمها فجورها وتقواها، والفجور هو الخروج عن الطاعة، والتقوى هو كون النفس مستقيمة على طاعة الله، متقية لله، خائفة منه، قائمة بأمره. قال قد أفلح من زكاها. بعد ذلك، بعدما بين الله سبحانه وتعالى أن هذه النفس لما سواها سبحانه وتعالى فجعل فيها فجورها وتقواها، بين أن الذين يفلحون هم صنف واحد من البشر. من هم؟ هم أولئك الذين يزكون هذه النفس. فالنفس تعلم الحق من الضلال، تعلم الحق من الباطل، الإيمان من الكفر، ولكن هل تعمل بذلك؟ تختلف النفوس. فمن النفوس من تترقى وتصعد وتزكي نفسها، ومن النفوس من تأبى، ترى الحق وترى الباطل وتدرك الفرق بينهما، ولكنها تأبى أن تعمل بشيء. فهذا هو الفرقان العظيم بين هذه النفوس وهذه النفوس. قال الله عز وجل قد أفلح. الفلاح في العربية يطلق على إدراك المطلوب، ومنه الفلاح الذي يحرث الأرض ليدرك مقصوده منها بخروج الزرع والثمار وغير ذلك. قد أفلح من زكاها. ما معنى زكاها؟ تزكية في اللغة تطلق على شيئين، على التطهير وعلى النماء. فقوله قد أفلح من زكاها أي طهرها. طهرها من ماذا؟ طهرها من الذنوب، طهرها من الشرك، طهرها من الأخلاق السافلة، طهرها من البدع. كل ذلك تحتاج النفس إلى تطهير منه. وأيضا نماها، لأن الزكاة يطلق على النماء، يقال زكى الشيء أي نمى. والزكاة التي هي الركن الثالث من أركان الإسلام مأخوذة من هذين، فهي تطهير للمال ونماء له. وكذلك تزكية النفس، ركناها العظيمان لا تقوم تزكية النفس إلا على تطهير ونماء. ولذلك بعض الطوائف المنتسبة للملة تقوم على التطهير، بمعنى أنها تشتغل على تخلية النفس من الأفكار والخواطر ومن الذنوب والمعاصي، لكنها لا تقوم في مقابل ذلك بتنمية هذه النفس وتزويدها بالإيمان والعمل الصالح. فالنفس لا تخلو، لا بد لها مما يشغلها ويملأها. فأنت يكون لك دور في تصفيتها ويعني تنظيفها وتبييضها من هذه الفواحش والظلمات وهذه الأفكار الباطلة وهذا الشرك وهذه البدعة والنيات السيئة. ويكون مقابل ذلك أن تغذيها بإيش؟ بالعمل الصالح، بالطاعة، بالذكر، بالتوحيد، بالإيمان، بالتعلق بالله عز وجل، لكي تفلح. فالنفس لا تزكو إلا بهذين. فإن قلت كيف يزكي الإنسان نفسه؟ نقول يبدأ أولا بقلبه. فأصل زكاة النفس تبدأ من القلب، ولذلك الإيمان محله الأول أين هو؟ القلب. بعض الناس يأتي ليزكي نفسه لكنه يشتغل على الجوارح والبدن،
نفترض أنه مثلا كان يدخن أو يشرب الخمر وينظر إلى النساء الأجنبيات عنه أو ينظر إلى الحرام ويترك الصلاة، فتجده يقطع هذه المعاصي ويلتزم بالصلاة، لكنه لا يلتفت إلى ما في قلبه من كبر، من حسد، من عجب، من سوء ظن بالله أو ظن بخلقه، من رياء، من سمعة، من غير ذلك مما يحصل من الأعمال القلبية السيئة. فتجده بعد أيام يرتكس ويعود إلى ما كان عليه. السبب أنه بدأ من الجوارح ولم يبدأ من القلب. فالبداية الصحيحة لتزكية النفس تبدأ من القلب، بأن يعمل الإنسان بالأعمال القلبية التي تنير الإيمان في قلبه وتقوي قلبه. فإذا قوي القلب واستقام استقامت الجوارح تبعا، رغما عن كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. وعليه التزكية لها ركنان: تخلية وتحلية، تطهير ونماء، هذان ركنان. طيب في أي ميدان؟ في ميدان القلب وميدان اللسان وميدان الجوارح. نبدأ بالقلب ثم اللسان والجوارح. فإذا فعلنا ذلك حصلنا هذه التزكية. وقوله زكى وتزكى كلها أفعال تدل على الاعتمال وإيش والتكلف. ولذلك قال في سورة البلد قبل سورة الشمس: فلا اقتحم العقبة فسمى أعمال الطاعة إيش؟ عقبة. حفت الجنة بإيش؟ بالمكاره. نعم، حفت الجنة بالمكاره. لماذا؟ لأن الله عز وجل يبتلي العبد. كيف تحصل هذا النعيم العظيم إلا بطريق محفوف بكثير من الأشياء التي تخالف هوى النفس. فأنت تحتاج إلى عمل وجد واجتهاد، صيام وقيام وذكر ومجاهدة للنفس على كل الأصعد. قال: قد أفلح من زكاه وقد خاب أي خسر من دساها. ما معنى دساها؟ خذ الميكروفون. معنى دساها أخفاها. أخفاها لغة. دساها أي أخفاها وأخملها. كيف تكون تدسية النفس؟ قالوا بالمعاصي. فإذا عصى الله سبحانه وتعالى وترك الطاعات وترك التزكية فقد أخفى نفسه، لأن التزكية صعود، تزكية ارتفاع، والتدسية أن تدع نفسك على ما هي عليه. فأنت إذا تركتها على ما هي عليه ما نهيت النفس عن الهوى فإنك تخملها بذلك، فهي تسفل وتنزل. هذه الحقيقة التي ينبغي لنا أن نفهمها في موضوع تزكية النفس وتدسيتها. ثم ضرب الله لنا مثلا بقوله: كذبت ثمود بطغواها. هذا المثل هي أمة ثمود. لماذا اختيرت ثمود؟ أولا لأنها أمة تعرف العرب تاريخها، وترى العرب آثارها، وآثارها باقية شاهدة إلى اليوم، يراها الناس قائمة ماثلة أمام أعينهم. يقول الله عز وجل: كذبت ثمود، هذه الأمة التي تعرفون تاريخها وماذا صنع الله بها. والعرب يعرفون ماذا حصل لثمود، ماذا حل بهم، من أين أتوا، ولا ينكرون ذلك، ويرون آثارهم ويمرون بديارهم. أفلا يعتبرون؟ ثانيا لأن هذه الأمة واضح جدا الذنب الذي وقعوا فيه، بين لكل ذي عينين، يسهل عرضه وضرب المثال به، ليس أمرا خفيا بل ولا طويلا أو معقدا، وليس فيه حجج ولا براهين ولا نبي جاء بآية من عند الله عز وجل، وهي هذه الناقة التي خرجت من بطن الصخرة ثم اشترط عليهم نبيهم أن يكون لها شرب ولهم شرب يوم معلوم، وقال لهم لا تمسوها بسوء. فهم والعياذ بالله عز وجل استهانوا بأمر هذا النبي وخالفوا ما اشترط عليه فكذبوه فعقروها
فأنزل الله عز وجل عليهم بأسه ونقمته وعذابه. قال كذبت ثمود بطغواها. إيش معنى بطغواها؟ الباء ما معناها؟ الباء هنا ليش؟ السببية، أي بسبب طغيانها. كذبت ثمود، المسبب لهذا التكذيب هو الطغيان، أمة طاغية. فما حملها على التكذيب أنها وجدت ما يؤكد لها هذا التكذيب أو يبرر لها هذا التكذيب، وإنما هو الطغيان. أمة تريد أن تفعل ما تشاء لأنها قادرة وقوية، وقد أعطاها الله بسطة في الأجسام وقدرة على فعل الأشياء، فظنت أنها بذلك لن يستطيع أحد أن يغلبها أو يتمكن منها. هذا هو الطغيان، تجاوز الحد. فإذا تجاوز الإنسان في نفسه حده سمي طاغيا، كما يقال إذا تجاوز الماء الحد المعتاد قال طغى الماء. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية، أي زاد وتجاوز الحد المعهود. قال كذبت ثمود بطغواها، أي بسبب طغيانها. وسماها الله عز وجل في سورة الحاقة، قال فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية، أي الصيحة المهولة التي نزلت عليهم وحلت بديارهم فأزهقت نفوسهم وقتلتهم شر قتله. قال إذ انبعث أشقاها. انبعث أي خرج من بين هؤلاء أشقاهم، فهم كلهم أشقياء. لماذا كلهم أشقياء؟ لأنهم كانوا موافقين على الفعل، فهو لم يفعلها يعني بأن استبد بالفعل من بينهم وافتات عليهم، بل فعل ذلك عن رأي منهم وإجماع منهم، حتى قيل إنه لم يفعل ذلك حتى أقر له بذلك كل صغير وكبير من قبيلة ثمود. قال إذ انبعث أشقاها. والأشقى هذا عند عامة المفسرين يجتمعون على اسمه، وسبب اجتماعهم على اسمه فيما يبدو أن العرب كانت تتوارث ذلك التاريخ وتعرفه. اسمه قدار ابن سالف، كل من ذكره من السلف ذكره بهذا الاسم فيما رأيت. قال فقال لهم رسول الله. من هو رسول الله؟ محمد ولا موسى؟ صالح. رسول الله هو صالح عليه الصلاة والسلام. وهنا يبين لنا شيء في علم التفسير اسمه الوجوه والنظائر. إن كلمة رسول الله تأتي في بعض السور أو في بعض المواطن بمعنى موسى، تأتي في بعض المواطن بمعنى محمد، تأتي في بعض المواطن يراد بها صالح أو هود أو غير ذلك من أنبياء الله عليهم الصلاة والسلام. هذا ما يسمى عند العلماء بإيش؟ بالوجوه والنظائر. كلمة يكون لها أصل أو دلالة في اللغة، لكن يختلف تطبيقه في المعنى في الموطن المحدد أو في وجوهه المختلفة في القرآن. إيش قال في سورة المزمل؟ قال فعصى فرعون الرسول. هل عصى فرعون محمد؟ ما المراد بالرسول هنا؟ موسى الذي أرسل إليه، وهو موسى عليه الصلاة والسلام. هنا فقال لهم رسول الله أي المرسل من عند الله، وهو صالح عليه الصلاة والسلام. ناقة الله وسقياها. ما معنى ناقة الله؟ ليه قال ناقة ولم يقل ناقة؟ لا شيخ أحسن إليك، مفعول بها كيف؟ كأنه مفهوم الآية يقول دعوا ناقة الله. أيوة، دعوا أنتم يسمى منصوب على التحذير. على التحذير، نعم. أي نعم، محذور. يعني احذروا ناقة الله. احذروا ناقة الله، نعم. أي نعم. هذا اللي يسمى النصب على الإغراء والتحذير. لما تقول الصلاة وش تقصد؟ الإغراء. أي نعم، أخص الصلاة أو يعني أدل أحث. أي نعم. أما هنا فهي منصوبة على التحذير، يعني احذروا ناقة الله أن تمسوها بسوء، واحذروا سقياها، أي المكان الذي تستقي منه، لأنه اشترط عليهم أن يكون لها شرب ولها شرب يوم معلوم.
هكذا اشترط عليهم هود صالح عليه الصلاة والسلام. قال ناقة الله وسقياها فكذبوه، كذبوه فيما جاء به من أن لها يوم محدد، وأنهم إن مسوها بسوء نزل بهم عذاب، لأنه كان يقول إن مسستموها نزل بكم عذاب الله. كذبوه في ذلك، فهم أصلا لم يصدقوه في رسالته، علما بأنه جاء بآية من أعظم الآيات بينة لا يمكن أن يستطيع أحد من البشر أن يأتي بمثلها، ولا يمكن لأحد أن يقدر عليها، لكن الله سبحانه وتعالى قد أجراها أمامهم لتكون آية لنبي الله صالح عليه الصلاة والسلام. قال فكذبوه فعقروها أي قتلوها. قال فدمدم عليهم ربهم أي أنزل عليهم عذابا مدمدما أي مستأصلا ما ترك فيهم نفسا. فدمدم عليهم ربهم بذنبهم. لاحظوا معي يا إخواني قوله بذنبهم. القرآن دائما يدلنا على سبب وقوع العذاب، وأن العذاب ما وقع اعتباطا أو من غير أن يكون هناك أسباب أوقعت فيه، لنأخذ من ذلك العظة والعبرة، وهي أن هناك ذنوب تكون مسببة لما ينزل من العذاب. قال دمدم عليهم ربهم بذنبهم. ولاحظ عندما جاء بكلمة الرب، هذا الرب الذي رحمهم أعطاهم هذه الناقة التي كانت تسقيهم حليبها وتعطيهم ما في بطنها من هذا الخير، هو الرب الذي يدمدم عليهم، لأن نقمته بمن عصاه وكفر بنعمته وكذب برسوله ستكون شديدة، وبطشه شديد. هذا الرب الذي أوجد هذه الآية الفائقة المهولة هو الذي يقدر على أن يوجد عذابا أيضا مهولا عظيما. قال فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. سواها لم يبق فيها شيئا. قال ولا يخاف عقباها. ولا يخاف هذه اختلف هل هي عائدة على الله أو على الأشقى، والصحيح أنها عائدة على الله. قال ولا يخاف أي لا يخاف الله عاقبة فعله، لأنه ما من أحد يعاقب عقوبة إلا ويخاف من عاقبة ذلك تلك العقوبة. يخاف أن يعني تكبر المسألة، يخاف أن تكون هناك ردة فعل قوية جدا لم يقدر لها قدرها، يخاف من تبعات تلك العقوبة، حتى ولو كان ملكا بطاشا أو ظالما فتاكا أو قديرا أو قويا لابد أن يخاف من العاقبة. من هو الوحيد الذي لا يخاف من عاقبة ما يفعله؟ الله سبحانه وتعالى، لأنه يعلم كل شيء وقادر على كل شيء وبيده كل شيء. ولذلك قال ولا يخاف عقباها، لا يخاف العاقبة من العقوبة التي ينزلها بمن طغى وأذنب وفعل أو كذب برسوله صلى الله عليه وسلم. في قراءة فلا يخاف عقباها. طيب هل نقبل هذه القراءة؟ علما بأنها غير موافقة لرسم المصحف. أي نعم، القراءات المتواترة، ومن شروط القراءة المتواترة أن توافق رسم المصحف. فما جوابكم؟ السؤال في قراءة فلا يخاف عقباها. طيب نحن نعلم أنه من شروط قبول القراءة الصحيحة أن لا تخالف رسم المصحف. إذا قلت فلا خالفت رسم المصحف، فكيف صارت متواترة ومع ذلك خالفت رسم المصحف؟ مثل قوله سارعوا إلى مغفرة من ربكم، قراءة أخرى وسارعوا، هذا مخالف رسم المصحف. ما الجواب؟ الجواب أن رسم المصحف جاء بهذا وبهذا. فعثمان رضي الله تعالى عنه رسم المصحف على نحو تجتمع فيه القراءات،
فإن لم يمكن اجتماع القراءتين كتب في مصحف بحرف وفي مصحف آخر بحرف. فالذي في مصحفنا مكتوب ولا يخاف. وفي بعض المصاحف، لأنه كتب عدة مصاحف، مصحف في المدينة ومصحف لمكة ومصحف للبصرة ومصحف للكوفة ومصحف للشام، هذه المصاحف إذا كانت القراءة لا يمكن كتابتها على نحو تجتمع فيه مع القراءة الأخرى، فإنه يكتب أو يرسم الحرف في مصحف على نحو والحرف الآخر في المصحف الثاني لئلا يضيع من القرآن شيء. واضح؟ ولذلك مثلا تجد مثلا الشاميين يقرؤون فلا مثلا، أنا لا أدري من هم الذين يقرؤون فلا، لكن تجد لماذا؟ لأن المصحف الشامي مكتوب فيه إيش؟ فلا يخاف عقباه. وأنا نصصت على هذا من أجل أن يزول الإشكال، كيف نقر بهذه القراءة ومخالفة لرسم المصحف؟ لا، ليست مخالفة لرسم المصحف أصلا، بل هي موافقة لرسم أحد المصاحف. ننتقل بعد ذلك إلى سورة الليل. تفضل. أحسن الله إليك، كثير من القراءات يختلف فيها الرسم، فهل يعني عثمان رضي الله عنه جعل لكل قراءة مصحف؟ لا كثير، لا ليس كثير من القراءات، كثير من القراءات تجتمع في الرسم. مثلا ملك ومالك لا يختلفان في الرسم، لأنها كتبت ملك ميم لام كاف، والقراءة التي فيها زيادة ألف وضعت ألف صغيرة مشيرة إلى القراءة الأخرى. فكان عثمان يسلك هذا السبيل لكي يدل على القراءتين. فإذا كانت القراءتان لا يمكن أن يجتمعا في رسم واحد، فإنه في هذه الحالة يلجأ إلى أن يكتب قراءة أو يرسمها في مصحف على نحو وفي المصحف الآخر على نحو آخر. بقي 4 دقائق من هذه الحلقة، لعلنا نأخذ مقدمات عن سورة الليل. سورة الليل سورة مكية على الصحيح، وتسمى سورة الليل، وفي بعض الكتب يقال والليل إذا يغشى، وهذا ليس فرقا بين الاسمين. أين نزلت؟ في مكة عند جمهور العلماء، ومن قال في المدينة فهو قول غير صحيح. لماذا؟ لأن موضوع هذه السورة ومضمونها من مضمونات السور المكية، ولأنها من السور المكية المتقدمة في النزول، ولأن سبب نزول هذه السورة قصة أبي بكر عندما كان يشتري الأرقاء من الصحابة المضطهدين من أسيادهم المشركين ويعتقهم. فكان أبوه يقول: إني أراك تشتري هؤلاء الأعبد، فلو من هؤلاء الضعفاء من الأعبد، فلو أنك اشتريت يعني الأقوياء ذوي الجلد والنشاط والمال لكي ينفعوك. فقال: دعني يا أبي فإني أريد ما أريد، أو كما قال رضي الله تعالى عنه. فأنزل الله عز وجل في شأنه هذه الآيات التي ذكرها العلماء وأجمعوا عليها، وهي أن هذه الآيات نزلت فيه. قال في قوله سبحانه وتعالى: وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى. الأتقى هو أبو بكر بإجماع المفسرين، كما ذكر ذلك بعض المفسرين. وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. فهذه السورة نازلة في أبي بكر. وهل هي خاصة به؟ ليست خاصة به، لأن العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب، فنحن نأخذ عموم الألفاظ ولو كانت الآيات نازلة على سبب خاص. قال قبل ذلك: أين نزلت؟ عدد آياتها كما تلاحظون هي 20 آية، 20 آية بالإجماع كما يقولون. ثم قال: محور هذه السورة، منهم من يقول المحور هذه السورة ذكر أسباب النجاة، بأن يعطي الإنسان ويتقي ويصدق بالحسنى
لييسر الله له اليسرى. ومنهم من يقول إن هذه السورة هي في البخل والإنفاق كما ورد ذلك عن ابن عباس، وهذا حقيقة جلي وظاهر من الآيات. ومنهم من يقول محور السورة في الفرق بين النفوس، فمن النفوس من هي نفوس معطية متقية مصدقة تؤمن بالخلف من الله عز وجل، ومن النفوس من هي نفوس بخيلة مستغنية عن الله وعن عباد الله ومكذبة بالخلف من الله سبحانه وتعالى، فهي لبيان الفرق بين النفوس. إن سعيكم لشتى، فمن الناس من يسعى هذا السعي ومنهم من يسعى هذا السعي، والفرق بينهما شاسع. وعلى كل تطمئن نفسي إلى أنها في الإنفاق والبخل، لأن قوله فأما من أعطى بدأ بالعطاء واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى، وأما من بخل أي أمسك بدأ بالبخل وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. قال إيش؟ وما يغني عنه ماله إذا تردى. ثم ذكر بعد ذلك قصة أبي بكر، وأنه كان يعطي العطاء لا يريد منه إلا وجه الله سبحانه وتعالى. قال وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى. وقد أسلفنا قبل قليل المناسبة بينها وبين سورة الشمس والبلد، وقلنا إن هذه السور الثلاث محورها يكاد يكون شيئا واحدا. إلى هنا نصل إلى نهاية هذه الحلقة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك لي ولكم في القرآن العظيم، وأن يجعلنا جميعا من أهل القرآن الذين هم أهل الله وخاصته. وإلى لقاء لنكمل سورة الليل، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. جميع المكلفين يتعلموا دينهم ويتفقهوا في دينهم.